بأمن حالي، بزبط وضعي، كان إنه طالب يعني وبدي أتخرج وبدي أمن حالي، إيه هيك شيء، إنه بيت وكذا. إيه. بشتري بيت، إيه بتطور حياتي. أول شيء بجيب كمبيوتر خارق، وبعدين بعدين أكيد بجيب سيارة لإلي حالي. ساعد المحتاجين، هي أول هدف. كل شيء عندي أحلام حققها. أول شيء أتزوج، أعمل عائلة، وأعمل مشروع أعيش منه. بيت وسيارة أول شيء. بسافر فيها. اشتري سيارة، افتح معهد. أي شيء مفيد يعني، أكيد.